مرض الخناق الليلي هو مرض منتشر جدا، يصيب ما يقارب 30% من الإناث و50% من الذكور ما بين عمر 50 و70، وهو بصورة مبسطة انقطاع التنفس والشخير الذي يشكو منه المريض أو المرافق للمريض أو زوجة المريض أثناء الليل لمدة تزيد عن 10 ثواني. هو يحدث للأطفال ولكن بنسبة أقل، ونظرا لخطورة المرض وأهميته بالنسبة للكبار، لأنه يسبب أمراض بالجهاز الدوري وأمراض تصلب الشرايين وأمراض اعتلال الإنسولين أو أمراض الشلل الرباعي أو النصف. غالبا يحضر المريض إلى عيادة الأنف والأذن والحنجرة كبداية يشتكي من الشخير أو من عدم الراحة أثناء النوم، ثم بعد ذلك يحدث للمريض فحص إكلينيكي ومخبري ينتج عن فحص للجهاز العلوي التنفسي، وهو غالبا يشخص بأنه انقطاع بالتنفس أثناء عملية المنظار، وبذلك يحدد مكان الانقطاع ويحدد العلاج لاحقا. تغير الحياة إلى الحياة المدنية حاليا، وطبيعة الأكل وزيادة الوزن وقلة الحركة هي من أهم المسببات لانتشار هذا المرض حاليا، وزيادة محيط العنق عند الرجال مما يؤثر على التنفس أثناء الليل وظهور المرض لدى المرضى. حاليا الطريقة المثلى للعلاج هو إعطاء جهاز للنوم، وهو جهاز يضخ الهواء الإيجابي أثناء النوم. ونسبة النجاح في هذا الجهاز ما يقارب 50%. إذا لم يتم الاعتناء تماما بهذا الجهاز يحول المريض لعيادة الأنف والأذن والحنجرة، وتحول إلى جراحة معينة يحددها طبيب الأنف والأذن والحنجرة. هناك بدائل كثيرة جدا، منها بدائل تحفظية، منها بدائل تقديم الأسنان، منها جهاز يركب على الأنف ويفتح الأنف بشكل جيد أثناء النوم. وغالبا المرضى في النهاية ينتهون بجراحة للجهاز العلوي التنفسي بجراح الأنف والأذن والحنجرة. في البداية لابد من مراجعة طبيب النوم وعمل اختبار النوم، ثم بعد ذلك زيارة طبيب الأنف والأذن والحنجرة لتحديد وتقييم حالته إذا هي حالة جراحية أم حالة يحتاج إلى جهاز الضغط الإيجابي.